انا متاكد انك انت اللي كتفرج فيا دابا. اليوم شحال دازت في العطلة اخي؟ لحد 2 3 4، دازت 4 ايام، يعني داز النص ديال العطلة، دازت 50% ديال العطلة وباقا غير 4 ايام. انا متاكد انه داز دابا النص في العطلة ومازال ما حفظتي والو، مازال ما وجدتي والو، مازال ما préparيتي والو. ها هو غيهرب، ها هو غيخرج من الفيديو غيهرب، une fois تبدل لي القراية غيهرب. هادو هما الفاشلين في المغرب اللي كيضيعوا الفلوس ديال والديهم وكيضيعوا هما في عمرهم، لانك غادي وكتكبر اصاحبي، راه غادي وكتكبر، راه عام بلي كيدوز من حياتك راه ضاع، راه مشى. هاد النوع دابا صافي راه خرج من الفيديو مشى، اغلبية الا اللي فيه شوية ديال المعقول وشوية ديال الايمان وشوية ديال الرجولة، سوا بنت سوا ولد، و vraiment غتقيسوا هاد الهضرة هادي. خويا دابا داز النص في العطلة، اش كتسنى؟ باقي عندك الوقت، باقي 4 ايام، 4 ايام تقدر تبدل فيها، اقسم بالله 4 ايام تقدر تكون انت كنتي اكسل واحد في هاد الشهر الاول اللي داز في القراية. فهاد 4 ايام غتخدم مزيان. شوف حرت ليا القراية، كل القراية، هضم ليا ال maths وال physique، خدم، دخل قلب على الدروس في اليوتيوب، في الفيسبوك، في المواقع، سير الويفي، سول صحابك، سول حتى الاساتذة اللي تواصلتي معاهم، والله حتى غتلقى الدروس. وحرت ليا الدروس مزيان في هاد 4 ايام هادي. عرفتي شنو غادي يوقع؟ فاش غترجع نهار الاثنين للمدرسة غتصدم ليا بنادم. فاش ما كنتي كتقرا السابعة، الثامنة، التاسعة، cinquième، sixième bac، فاش ما كنتي هاد 4 ايام تقدر تغيرك الى الابد. علاش كنقول لك تقدر تغيرك الى الابد؟ تقدر تكون انت كنتي اكلخ واحد في القسم، غتخدم هاد 4 ايام مزيان ديال بصح، فهمتي، خدمة ديال العسكر، عسكري. غترجع للمدرسة السيمانة الجاية غتصدم بنادم، وغتكون هذيك ان شاء الله هي البداية ديالك باش انك تولي ناضي ديال بصح في القراية، وبالتالي تسيد القسم ديالك وتزعمو، كاين النقاط الاولين، وتفرح والديك. ومن طبعا الله كيبغي لنا الخير، donc طلب العلم فريضة هي جوج. donc الدراري هذه فرصة، باقا 4 ايام صديقي، باقا 4 ايام، تقاتل، موت موت اصاحبي، موت مع القراية، تقاتل. واي واحد vraiment فيه شوية ديال الرجولة، فهمتي، وما كيبغيش يضيع فلوس والديه، وفيه شوية النفس، وما كيبغيش الاساتذة يضحكوا عليه وصحابه يضحكوا عليه، وما كيبغيش الاخر في العام يضحكوا عليه، برافو ليك اخويا والله، نوض تقاتل، باقي عندك الوقت. انا متاكد كلشي، اي واحد عنده تليفون يقدر يجي هو الاول في المدرسة، سالينا، لان التليفون دابا فيه كلشي، بالنجمه 6 كاين كلشي، ولا كان حداك ويفي غتلقى العجب العجاب، لا مشيتي قلبتي في يوتيوب وجوجل. يلا صديقي نوض تقرا. بالمناسبة صحاب السابعة، الثامنة والتاسعه، راه صيفط لكم في الجروبات ديالنا في الواتساب 3 ديال التطبيقات او 4، يعني صحاب السابعة والثامنه والتاسعه. هاما الاصدقاء، كاين الدروس كما كتشوفوا ديال التاسعة والسابعه والثامنه، وكاين امتحانات جاويه ديال التاسعة، راني صيفطتهم في النص ديال الجروبات ديالنا في واتساب، وغنزيد نصيفطهم حتى في الجروبات الاخرين. والله يوفقكم الدراري، نوضوا تقاتلوا vraiment. 4 ايام تقدر تبدل لكم كما قلت الحياة كاملة، تبدل بسبب هاد 4 ايام هادي.